طيور الحب ايش عندهم؟ ها ها ها، وانت شكو؟ هذا حب الاوليين وحبكم انتم اللي الحين يحبها وعقب 3 ايام، ما ادري 3 اشهر، ولا بالمحكمه، قضايا ومشاكل ونفقة وما ادري شنو. تعرف ليش؟ لأنه جرح محفور بقلبي وبعقلي. شوف أحمد، إحنا الاثنين الحين بدربين مختلفين. اتركني بحالي يا ولد الحلال، اتركني بحالي. ولدك هذا لا يمكن يدش بيتي، ويكون في علمك ان حط ريوله في هالبيت حشيته بحش وديت المحضر. الله يهداك يا لطيفة، كل هالامور تصير وانا ما ادري؟ يعني معقولة فواز محبوس على ذمه التحقيق وانا اقعد اسولف مع منى على الزواج والخطبه؟ شو اسوي يا يوسف؟ انا ما شفتك، على قولتك تقول رديت بالليل متاخر، والصبح شفت منى. وهم ما لهم ذنب، انت ويا زوجتك ما وفقتم، بعدين هم شكوا، تحملهم مصايبك وتبيهم يدفعون ثمن غلطتك؟ قول حق نفسك، انت تستحي لو ايك كل يوم جايني سكران وريحتك فايحه من المشروب، ما تقول ان عيالك كبروا يمكن يقلدوني؟ انت بتسنع متى؟ نون، انت ايش قاعدة تقولين؟ بهالسهوله تقولينها؟ انا مستحيل اوافقك على الانفصال. انا ما اقدر اعيش من غيرك. كذاب، كذاب وغشاش يا أحمد. قول إنك تحبني وماكو أحد غيري بحياتك. كذاب. انا احبك. والله حبيتها ما حبيتها، ايش تبيني اسوي لك؟ جيب اقراض بالبيت وذيك الساعة تشرط وتدلل. انا من وين اجيب فلوس؟ تدري ان انا ما عندي معاش. لو صدق تحبني كان ما دست على كرامتي، كان ما دست على كرامتي وخنتني مع واحدة ثانية. لو صدق تحبني، لو صدق تحبني كان ما تجاهلت وجودي بحياتك ودست على مشاعري. انا ما في انسانه بحياتي غيرك يا منى. أنا متأكدة من الكلام اللي قاعدة أقوله وما قلته من فراغ. وخلاص بهالسهوله ما بيك؟ ما يصير. والعيال شنو ذنبهم؟ يبا يبا حبيبي، الله يخليك، خاطرك على عيني وراسي يبا، بس اسمح لي يبا، ما اقدر انفذ اللي تبيه. لا حول ولا قوة الا بالله. كذب، مستحيل يكون وليد الشخص اللي انتم قاعد تتكلمون عنه. لا يمكن أحب وحدة مثلها، لا قبل لا تموت ولا عقب وفاتها الله يرحمها. قبل زواجنا بيومين شفتها قدام عيني فرحانة، جابت كل أغراضتهم وحطتهم في الكبت قدام عيني. خلاص يا يمه، غنيمة راحت برحمة الله، وخيرتك تلاقي إنسانة تحبك وتحبها وتنسيك كل اللي فات. لا يمه لا، أنا عقب غنيمة لا يمكن أتزوج أي إنسان. يا جاسم، بيوم تشوف نفسك عايش بروحك، ما حد دايم لحد يا ولد الحلال، مو دايم الا وجهه سبحانه وتعالى. منى، منى يا الظالمة، انت يا الظالمة، ايش فيك؟ عيوني ما نزلت من على موبايلي، تنتظر منك بس مكالمة واحدة. حن على هالمسكين هذا، ولا تبيني اكلم هني الشار الكويت مثل ما كنت انا اكلم الشار اوكرانيا؟ ساعة انت على ما تنزل، ما بغيت تنزل حضرتك. يما يعني انت بتروحين تقعدين بيت ابوك، واحنا ابوي شايفه حالته، احنا شو نسوي؟ خلي اعرف اذا طلعت برا البيت، البيت هذا كله يخرب، ما منه فايدة. فايدة لانه هو عديم الاحساس. اسمع يلا. بالله ما تقول لي من هي هالبنت هذه اللي بتاخذها؟ بنت صغيرة وحلوه واكيد بتعجبك. هذه بنتك؟ بسم الله عليك يا ابو جاسم. جاسم، جاسم يمه، جاسم ابوك ما ادري ايش فيه، ابوك. اسد. انا غلطان اني تزوجتك يبا، انا مليت خلاص. اصلا انت ما انت قبل زواج. يا سلام، يعني حضرتك ندمان لانك تزوجتني؟ الا ندمان ومتحسف قدشي على راسي، ولا انا ابو الساعة اللي شفتك فيها. اكبر مصيبة سويتها بحياتي اللي تزوجتك. خلاص حبيبي، ما حد جابرك تعيش معاي، طلقني.